شاف ليالي، عطاك الله الصحه. واو. بسم الله، راه ثقيله. ما شاء الله، ما شاء الله عليك، ديما l'énergie positive. اش كتوجدي لينا دابا؟ اليوم موجده لكم في الفطور salade كبيره. يا سلام. كل شيء، انت فيها les pâtes، فيها البيض، فيها الخيزو، الخيار، السوريمي، الذره. عندنا هنايا الروز وال maïs والطون. عندنا هنايا بطاطا مع القزبر والمعدنوس والبصله. عندنا اللوبيا، عندنا البابا، عندنا الخس، ولتحت كاين الجرجير، اناناس، avocat. المهم varié. تبارك الله عليك الشيف ليالي، ولكن بزاف ديال الناس اكيد غادي يبغيو السر في هذه الخلطات ديالك. ها هو السر. العجيبه، الله يعطيك الصحه، ما شاء الله عليك. دابا ندير لهم فيديو ان شاء الله ونوريهم هاد الشرموله هادي اللي كنماري بها انايا الخضرة ديال les salades اللي كنخدم. تبارك الله عليك الشيف ليالي. دابا شنو غادي نديرو؟ انت مايونيز ديال الدار، شوف. واو. شفتي؟ واقف، الله يعطيك الصحه. دابا انا خلطت هنايا les pâtes. غادي نحطها هنا، غنبقى اللي خلطت نحطها في الجنب باش نلقى فين ندريسي. دابا غادي نخدم الروز، ها هو راه درت فيه ال maïs، درت الطون. دابا غادي ندير تبارك الله على الشيف ليالي. الملح غير شويه، حتى الطون راه مالح. بسم الله. أوه. يا سلام. les sauces، ها هما les sauces. تبارك الله، هادشي غزال. المايونيز راني درتو في هاد الجهد هذا على قبل التخلاط. وعاد غادي ندوزو لل dressage عاوتاني من بعد. كيبقى، شوف شوف شوف. آه. واش لا. كيعجبني مايونيز ديال خاصك دير لنا شي فيديو تورينا طريقه المايونيز ديالك الشيف ليالي. بسم الله، الله اكبر، تبارك الله عليك الشيف ليالي. واه، هادشي غزال. ساليت. غزال قسما بالله العلي العظيم، ولكن راه هاوشتيني انا. انا ما بقى وأنا والو، صايم. يأذن وكول. والله العلي العظيم الا هادشي غزال يا. ها انت، ها. واه. كيف جاتك؟ غزاله غزاله، سعدات اللي عنده شاف في الدار. عطاك الله الصحة وتبارك الله عليك. زعما في الصيام وتعطيك الخاطر في حال هكذا، راه خاصك تكون شاف وتتحب المهنة ديالك. ولا صراحة. ما شي حاجة ما تعطيش فيها. voilà، surtout في رمضان تيبانوا les chefs، يعني هادشي كيبغي الكانه، كيبغي الوقت والصبر. تبارك الله عليك الشيف الله ليالي. يبارك.